يلا نبداو على بركة الله. هذه مليفه اميره معروفه، ولكن ردوا البال، كاينه الاميرة الطبعة الاولى وكاينه الطبعة الثانية. يعني اللي بغات تاخذ الطبعة الاولى. هما كيف قلنا في الأميرة. الفيديو الاول اللي صورنا، راه البنات راه تيبيعوا غير ال qualité تبارك الله. المهم. المهم حنا عندنا غير الطبعة الاولى. غتوريكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد عبر قناة إبداعات ليلى. كنتمنى هذا الفيديو ديال اليوم يلقاكم كلكم بخير وعلى خير وبصحة جيدة وبأحسن الأحوال يا ربي. اليوم إن شاء الله التتمة ديال الفيديو السابق اللي كنا درنا ديال المحل ديال الأثواب ديال فصل الصيف. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا التواب ديال تكاشط، جلالب، قفيطنات، مناسبة ديال الأعراس، يعني في فصل الصيف، مناسبة ديال عيد الأضحى. مهم نبداو ونصلي السلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. نرحبوا بالأخت اللي غادية تقدم لنا الأثواب، مولات المحل. السلام عليكم ومرحبا بك مرة أخرى ثاني في القناة. وعليكم السلام، شكرا. السلام عليكم البنات. سمحوا لي صوتي باح واحد شويه. المهم الله يشافيك. المهم الاخت نجاة راه ضاربها البرد مسكينه، الله يشافيها. امين. ايوا مع المناسبة ديال عيد الاضحى داكشي باش اصريت عليها نكملوا الفيديو. المهم اسمح لينا وصبري معنا وصافي. المهم البنات اليوم غنقدم لكم الاثواب ديال جوهره بالتلبيس ديالهم، اللي بغات دير التكشيطه، اللي بغات دير قفطان، اللي بغات دير الجلابه بالسلهام. المهم عندنا جوهره بالامواج، كاينه في هاد اللوينات، كاينه جوهره بهاد الشكل. اللي بغى يدير تكشيطه كيدير، هذا هو القفطان، هذا هو السلهام، وهذا هي الجلابه. المهم هاللوان فيها لوينات زوينين صيفيين. المهم باديه من هنا ها ومشات حتى لهي، فيها الوان. اشنو هو اللون اللي خارج هاد العام في الوان الفاتحين؟ الفاتحين. بحال الموف بارد. هاد الالوان، هاد الخضيضه. يعني عليه اقبال. عليه اقبال. كاينه جوهره. وهنا غتورينا اخر ما كاين في الجوهرة. كاينه جوهره سميتها فيرزاتشي جديدة، فيها الوان صيفيين زوينين. يعني خرجت هاد الصيف. هاد الصيف خط عريض، وكاينه جوهره عادية خط عريض وخط رقيق. هذه معروفة من قديم. وكاينه ثوب جديد سميتو البروكار، كيجي تكاشط وكيجي قفاطن، حتى هو الوان صيفيين، في الوان صيفيين. كاينين عندكم الالوان؟ كاينين الالوان. المهم غنوريكم الالوان من بعد. دابا غتقولي لينا الاثمنه. يعني الاثمنه 250 درهم. بحال 5000 ريال. هاد الجوهرة الجديدة. الجوهرة العادية 200 درهم. مزيان. البروكار 300 درهم. المهم ها نتوما شوفوا. ثمن جد مناسب. ها نتوما شوفوا. اللي بغى شوف زوين. يتقدى شي حاجة هكايا، عنده شي مناسبة ديال العرس ولا، المهم قفيطنات وسميتو راه كاينين الوان. المهم غنوريكم. نوريهم، جوهره فيرزاتشي مسرحه كي تجي. واخا. المهم ها هي اللي جوهره بالالوان وجوهره هذاك اللون ديال بيستاج. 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 وكاين كتجي زوينة، لون مذهب وفيه البيستاج. كاين اللوين مذهب ديال العريسات. شوفوا تبارك الله، صراحة هذه واعرة. فيها البيج وفيها داك اللون مذهب. مذهب. بالنسبة للعريسات اللي بغات، اللي عندها شي عرس نور العيد. المهم هما هادو الالوان ديال الجوهرة. بالنسبة للجوهره فيرزاتشي ها الالوان ديالها، كاين السومو، كاين الترابي، الوينات زوينين صيفيين. بالنسبة للبروكار ها الالوان ديالو، كاين الشويبي، ترابي، موف بارد، blanc cassé. بالنسبة للعريسات. وهنايا عندنا الكريب مسلك، كيجي جليلبات، واللي بغى يدير قفيطنه تيجي زوين. تيجي حتى في القفاطن. تيجي قفاطن جلالب، تيجي نازل، تيجي زوين. وهنايا عندنا الثمن ديالو باش 130 درهم، 150 درهم. هي 3000 ريال الكوبو. الكوبو فيه جوج وثلاثين. 32، يعني هي جلابه ولا قفطان؟ جلابه ولا قفطان. يلاه. وهنا عندنا الكريب زقلي بالالوان، حتى هو جديد صيفي، فيه لوينات زوينين. حتى هو كنشوف الناس دايرين قفاطن. كيجي قفطان، كيجي جلابه، كيجي حتى جلابه. المهم ها اللوينات ديالو اللي كاينين، كاين فيه هذاك ال rose ودا الشيبي. الشيبي. وهنايا كاين الكريب مرشوش بالزقلي، حتى هو كيجي قفيطنات زوين. بالنسبة اللي بغات ديروا جلابه، حتى جلالب كيجي. وهنايا عندنا كريب كوريا معروف première. المهم هذاك شحال الثمن ديالو اللي هذا؟ 200 درهم. 200 درهم. كريب كوريا راه معروف. اييه، الثمن ديالو شحال؟ 150 درهم. المهم ها اللوان اللي فيه. المهم كيف ما كتلاحظوا هما دول اللوان اللي كاينين في الكريب ديال كوريا. هنايا عندنا الكريب مطروز، كيجي جلالب زوين وكيجي قفاطن. بالنسبة اللي ما بغاتش تبقى الطروز ولا كانت دربانه ولا تخدم خدمة المعلم ولا شي حاجة، المهم غير يتفصل ويتزدا، كيجي زوين. ولا كيتخدم حتى بالراندا، ياك؟ حتى الراندا تيجي زوين. المهم هنا تيكون جوج طرزات، جوج طرزات في الصدر وجوجات في الكميم. الكم. المهم ها الكميم ديالو، وهذه الصدر، يعني كاينه وحده اخرى بحالها في الجهة الاخرى، في لوينات صيفيين. المهم انا غنوري لكم اللوان، ما بغيناش نبقاو نسرحوا في التواب. المهم عندنا لوينات زوينين، ال blanc cassé، كاين الموف، كاين bleu jean، كاين rose fuchsia، خضر ديال الحنة. في لوينات صيفيين زوينين، يجوا انيقين للصيف. كاين الترابي. المهم اللي بغى يخيط اختي لشي عرس ولا شي مناسبة ولا شي عيد، المهم عيد الاضحى راه على الابواب، راه مجي كاين الخير تبارك الله. وعندنا كريب جوهره جديد يلا داخل صيفي، في جنة كمية وفيرة، وبقاو غير هاد جوج تلوينات حيت مطلوب بزاف في العيد. حتى هادو الوان زوينين عندك، زوينين الكحل وال saumon وباقي الموف. هاكي. المهم هاد الجوهرة كريب راه تجي جلالب، تجي قفاطن، تجي تكاشط، تجي تكشيطه، تجي هذيك قفطان. المهم ماشي ما كاينش doublure ديالو، غير توب واحد، غير توب واحد، ولا بغات جوج كنماريو معاه. المهم اشمن توب يجي معاه؟ يجي معاه ال satin de soie. حرير. وهنا غنتورينا التواب ديال المليفه، الانواع ديال المليفه وعاد الالوان. يلا نبداو على بركة الله. هذه مليفه اميره معروفة، ولكن ردوا البال، كاينه الاميرة الطبعة الاولى وكاينه الطبعة الثانية. يعني اللي بغات تاخذ الطبعة الاولى. هما كيف قلنا في الفيديو الاول اللي صورنا، راه البنات راه تيبيعوا غير ال qualité تبارك الله. المهم حنا عندنا غير الطبعة الاولى. غتوريكم هذه المليفه الحقيقية كيفاش لا بغيتو تختاروها من شي محل ولا. المهم هي كتكون مكتوبة هنايا في الجنب اميره soie ايطالي، شتيها مليفه. وكاينه ليليان وكاينه طنجه، تفاداوهم حيت شوية كيتحبوا. المهم هاد المليفه راه فيها الالوان عندكم، غنمشي المهم راه معلقين، غنمشي نوريكم الالوان بالزربه وعاد غنرجعوا نكملوا الانواع ديال المليفه. المهم ها الالوان اللي كاينين في المليفه ديال الاميرة، كيجيو تا هما جلالب ولا قفاطن. وهذه اش سميت هذه المليفه؟ مليفه محفره ديال المخ، تحفارها من الثوب، حتى هي كتجي زوينة. اللي بغى يبدل simple، ما يبقاش يدير simple، يدير هاد. حتى هي كتجي جلالب زوينين قفاطن. زوينه. وكاينه المشرطه، حتى هي تشراطها منها. المهم حتى هي عندكم فيها الالوان. فيها اللوينات قلال، ماشي بزاف، كتخرج بزاف هاد الجديده. المهم حتى نوريهم من بعد، غنوريهم الالوان. وكاينه مليفه هذه يلاه داخله هاد الصيف، مليفه سيلفيا. هذه جديدة هاد المليفه؟ جديده، يلاه جبناها غير هاد الايامات. فيها لوينات صيفيين، مليفه سميتها سيلفيا. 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 المهم ها اللوان ديال مليفه سيلفيا كما كتشوفوا. لولاه حتى هي كتجي زوينه، فيها لوينات صيفيين، مليفه لولاه. بحال فيها بحال الخيط هي. خيط داخل فيها الخيط على الاولى. ديما تيكون فيه الخيط. هي كتجي زوينه، كتجي باردة في الصيف، بالنسبة للصيف. المهم راه هي فيها اللوينات. باردين. المهم ها المليفه ديال الخيط فيها هاد ثلاثة الالوان اللي بقاو ليهم. هي المحفره والمشرطه، سميتها جورجينا. هاد المليفه سميتها جورجينا. جورجينا. هي محفره ومشرطه في نفس الوقت. جورجينا مرت كريستيانو. عندك هذا بال coupe بهذا اللون. المهم كان هادو هما الاثواب اللي شفتو معانا، تواب زوينين تبارك الله عند البنات. ودابا غتعطينا كلمة الاخت نجاة، كلمة اخيره. البنات، بغا نقول لكم مرحبا بكم عندنا في مدينة وادي زم، مدينة الشهداء، المدينة العظيمه، مدينة المقاومه، مدينة الدار الكبيره. مرحبا بكم في اي وقت. دابا راه بزاف ديال الناس ما تعرفوش هاد المدينه، وانا كنت موعده المشاهدين انني غندير واحد الجولة في مدينة واد زم وغنصور لهم المآثر التاريخية اللي بقاو هكايا من العام ديال الاستعمار وكانوا بزاف. المهم راه الواد زم راه مساهمة بزاف في تحرير البلاد. نخلي اختي هاد الكلمة تدوز. المهم هادي راه بهيجه، قالت لكم راه حنا اللي حررنا على بلادها، كتدافع. يلا سير اختي كمل. المهم اللي ما كيعرفش مدينة وادي زم راه جات قريبه لخريبكه، اقليم خريبكه. المهم بعيدة على مدينة خريبكه، جات ما بين مدينة فقيه بن صالح ومدينة خريبكه. المهم حنا جهة بني ملال خنيفره. مرحبا بكم البنات في المدينة عندنا، على الراس والعين. تبارك الله عليك. المهم حتى انا تنشكرك صراحه، دارت معايا واحد المجهود كبير، وكيدخلوا ال clients كيتقداو من عندها، وكنديروا واحد ال pause وكنكملوا ثاني التصوير. المهم كنشكر الاخت نجاة والاخت بهيجه، وتنقول لهم حتى هما الله يسهل عليهم والله يوفقهم في هذا المشروع ديالهم. وتنضرب لكم موعد في فيديو اخر ان شاء الله، وتنقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.